السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيت نشارك معكم موديلات تخدموا تحت الطلب ديال الزبونات والمتابعات ديالنا. صراحة موديلات فنيين، كاين جيبات، كاين قفيطنات، كاين حتى تكاشط، شي حاجة يا سلام. وهاد الجيبه شوفوا لي هذه غزاله، هذه خدمت لها جوج جيبات. هاد السيدة خدات وحده وبقات لها هذه، هذه غادي تاخذها. هذه الراندا، شوفوا لي الراندا كي دايرة، تبارك الله ما شاء الله، غزاله غزاله. وفي الوسط جاية كوزات صغار وطرزوا بال bleu ciel. الجليبه فنه، بالصحة والراحة المولات. شوفوا لي هذا القفيطن هذا بالدفين، هذا قفيطن ديال لاله حياة من مدينة مراكش، تخدم لها بمليف بسفيفه اميره. قفطان هابط بالعقيدة تحت لتحت والسفيفه اميره والدفين من الفوق، جاب السفيفه وداير بالطريس بال noir. صراحة جاها زويون هذا deux pièces بحال هكا، بالصحة والراحة لاله حياة. خدمنا لها هاد الجيبه هادي غزاله، راندا حصيره رقيقه على جوج شعرات مع هاد الضريس على شكل هرم، جاي في الجناب ديال الطوق وجاي حتى في القبيب يكون جاي حتى في الكميمات. ال bleu ciel طلعت لها غزاله الصراحة. حتى هادي راندا حصيره كتجي زويونه تبارك الله مطلوبه. بالصحة والراحة لاله حياة. كذلك خدمنا لها هاد الجلبه هذه غزاله تبارك الله في الباج، هذه تخدمت براندا ورده. شوفوا لي اللوينات اللي دخلت لها مع الباج، طلعت كتحمق غزاله فنه الصراحة. بالصحة والراحة لاله حياة، تلبسي وتعاودي ان شاء الله. هانتوما هذا الموديل كيجي زوين، ولكن تبارك الله تا هو راه كيشد لنا الوقت. ها انتم الغزالات ديالي، شوفوا لي هاد الجلبه هادي بحال اللي جلابتي اللي انا لابسه، غير جلابتي راه قدامت شوية. هادي ديال لاله ناعمة مدينة سلا، خدمت بحال الموديل ديالي تبارك الله ما شاء الله، طلعت لها غزاله. وهاد الجلابه تبارك الله راه اللي كيشوفني لابساها كتعجبو كي commander بحالها، يعني خدامنا فيها تبارك الله اللوينات، خصوصا في la moutarde. بالصحة والراحة لاله ناعمة، بصحتك حبيبه، تلبسي وتعاودي. هادي يعني الحبة والحصيره وعاد مطروزه بطرز الرباطي في الجناب. يلا هلا وهاد الجلبه هادي غزاله ما شاء الله، هادي سلان هاد الموديل اللي دار ضجه تبارك الله في العواشر، تطلب واحد الكثرة. جلابه تخدمت تحت الطلب ديال سي محمد من مراكش، خدمها للزوجة ديالو الله يرضي عليه. راه قلت لكم راه كيكونوا عندنا حتى رجال clients تبارك الله محترمين، كاين اللي كيجي مع مرتو، كاين اللي كي commander لمرتو ولا لميمتو، بزاف تبارك الله عندنا clients بحال هكا ما شاء الله عليهم. وصراحة زوينين الرجال بحال هكا اللي كيفاجئوا عيالاتهم تبارك الله عليه، وبالصحه والراحة لمرتو. شنو قال لك السكينة؟ اختاري لها حتى الفولار. ها هي انت يا لاله، بالصحة والراحة. هانتوما الغزالات ديالي، وهاد الجليبه فنه ما شاء الله، هذه خفيفة وظريفه كما كنقولوا، pratique. موديل تبارك الله اللي خدمنا فيه للبيع وجا عليه طلب كبير، لا في البيع ولا في les commandes. شوفوا لي هذه تخدمت تحت الطلب ديال لاله فاطمة مدينة قنيطره، بالصحة والراحة لاله فاطمة. تويب كريب في الياجوري، و الدرس اللي درت لها تقريبا في ال dégradé جاي بحال واحد ال saumon بارد، بالصحة والراحة. الغزالات ديالي نكمل معكم الفيديو من هنا، حيت لداخل الصراحة الاضاءة شوية ناقصه هنا. ولات كنصور هنا. شوفوا لي ثاني هاد القفطان، واخا اليوم راه خرجوا لي شي لبيسات كيحمقوا، كنت ناوية نصورهم لكم ولكن جيت لقيت مواليهم خرجوا لقاو غير سكينة وداو حويجاتهم. شوفوا لي هذا شحال غزال، شوفوا ها انت يا لاله شي طازليد. اللوينات اللي دخلنا في هاد الباج، دخلنا الياجوري مع ال pistache بحال غادي للخدامه، شفتوا، والتنبات من طبيعة الحال. يا سلام يا سلام، غزال تبارك الله ما شاء الله، الصحة وراحة المناسبة. ولا بغيتي هي لاله في اي لون مرحبا نخدموها لك. جات هاد السميطه بحال هكا غزال، طلع غزال، الصحة وراحة المناسبة. يا سلام. شوفوا لي ثاني هذا حتى هو غزال فن، درت لها عاوتاني هاد السميطه هذه غزاله بالصب، هانتوما بالسميطه ديالو، الصحة والراحة المولاتو، خيطان فن. هذا نيت على ميموناتو حيت كانت كتسنى غير السمطه. ها هي وجدت. هذا ديال اميمة ياك. شوفوا لي ثاني هاد الزاز كيحمق، قفطان طرز الرباطي مغشي على حقه طريق غزال ديال العروسة ديالنا لعله اميمة. شوفوا لي الطريزه ديال الكمام كيفاش دايرة، سليتات فن رائع. شنو حبيبتي مالهاش؟ نشوف. خفيف بزاف هادشي. ماشي هانتوما مشات هذيك السيد. شوفوا ليا غزال كما قلت لكم، سليتات في الكمام بالصم، دخلنا شويبي الموف واللوين ديال الغشا، هذا ال rose اللي في الغشا جا قفطان غزال بالصحة والراحة للعروسه ديالنا، الله يسخر ليها والله يكمل عليها بالخير. بالصحة والراحة حبيبتي. وشوفوا لي هذا القفطان هذا، يا سلام، هذا ديال ال broché غزال. هاد السيدة خلات لي الاختيار، هاد الاخت هادي نسيت الاسم ديالها، واحد السيدة من برا من عائلة ايمان، غتشوفوا غتعرف حويجاتها. ها هو هذا خدمت لها بالصم والدولار، جاها غزال بالصحة والراحة حبيبتي. وخدمت لها هاد اللبسه هادي، هادي درت لها قفيطن في الاحمر مبرات ليشه، تخدم لها القفطان في الاحمر وتخدم بالاحمر بالاميره، كلها لبسه مشات في الاحمر، جات كتحمق الصراحة. شوفوا اللبسه غزاله كتحمق. فهمتي حبيبتي، طلعت لك التكشيطه كتحمق، صحتك وراحتك. هانتوما شوفوا لي ثاني هاد الجلبه هادي، السلان والرنده، شي حاجة غزاله ما شاء الله، فنه فنه. شوفوا لي هاد ال pistache، هانتوما تخدمت في هاد اللوين هذا pistache، والقفيطن ديالها حتى هو جوهره imprimé، تخدم برانده حصيره. نوريكم القفطان تشوفوه رائع، جا زويون تبارك الله، باللون الجلابه تخدم تحت الطلب ديال لاله اسماء من لندن. بالصحة وراحة حبيبتي، بصحتك وراحتك، غزاله تبارك الله. هانتوما الكميمات حتى هما بالسلان، بالصحة وراحة. شوفوا لي هذه ثاني حمقتني، هذه غزاله، هذه كلها طالعه باليد، رباطي باليد، جاي على هذا الشكل هذا. شو مليون عاد الله العظيم التصوير ما عطيها حقها. خصها عندي واحد التليفون صراحة خصني نبدلو، محمقني، كنصور واحد شوية كتقطع ليا الفيديو. شوفوا الكميمات كيفاش جاو، يا سلام يا سلام، الصحة والراحة لمولاتو. اللي بغاتها في اي لون راه طلع لها غزاله. شوفي شوفي شتي، خصنا بلاصة ديال التصوير، ما تقوليش ليا ما خصكش بلاصة ديال التصوير بوحدك. ماشي الميكريك انا راه جاو من الخياط. شوف هاد الموديل هذا راه كنت شاركتو معكم شحال هادي، وتبارك الله ما شاء الله، زعما كاين شي موديلات كيجي عليهم اقبال كبير. هانتوما شوفوا لي تبارك الله، هادي جلابه راه حصيره ومطروزه بالرباطي باليد، في الطرز دخلنا لون ديال الجلابه مع الخضيضر الملكي اللي كاين في القميص ديال لاله فاتحة من المانيا. غزاله طلعت وعليه هذا الموديل ما شاء الله واحد الاقبال كبير، حيت اصلا ما غيديموداش، راكم عارفين الطرز الراندا بحال هاد الشكيلات هادو راه ما كيديموداوش. بالصحة وراحة لاله فاتحة. الغزالات ديالي كانوا هادو هما الموديلات ديال اليوم، بالصحة وراحة لمواليهم. اللي بغات اي موديل في اي لون بغيتي يا لاله مرحبا بك، جيزي عندنا الواتساب ومرحبا بك. حتى اللي بغات تجيب التوب ديالها راه كنستقبلوا التواب، مرحبا والف مرحبا. المحل ديالنا كيتواجد بالضبط في مدينة مكناس سيدي بوسكري حدا البنك الشعبي. المحل مفتوح من الاثنين حتى للسبت، من 10 حتى ل2، ومن 4 حتى ل9 ديال الليل. مرحبا والف مرحبا، ما تنساوناش من ال partage، من التعاليق الغزالة ديالكم. والناس اللي غيشوفوا القناة اول مرة ما تنساوش تشاركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبسلام عليكم.